فاطمة بنت الزهرة بيضاء مطلقة. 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 عندك ورقة عمل حلوة، عندك ورقة متاع خدمة حلوة اللي دمعت عليه، عندك الورقة حلوة اللي دمعت عليه. باش أنا نحس خاطر تحب هي الشنيش المكياج وكل، أما باش نعمل حس زعما، باش نعمل حس. أما باهية باهية، مادام فما بيبقى عندي برشا بشاير بالزواج وبالأفراح. باهية هذه. فاطمة بنت الزهرة بيضاء مطلقة. عندك عتبة جديدة يا فاطمة بنت الزهرة، وعندك عمل بإذن الله، وعندك ورقة عمل حلوة بإذن الله. الورقة اللي دمعت عليها يا فاطمة بنت الزهرة، الورقة اللي دمعت عليها راهي في حجرك ما شاء الله. خرجت لي عتبة تلمع تلمع تلمع، تعمل هكا محلاها. راهي العتبة اللي كي نقول عتبة نظيفة وعتبة تلمع وعتبة باهية، راهي مش معناه اللي محكوكة بالجفال والأمو، محكوكة نظيفة، لا، نظيفة من العكوسات، نظيفة من العين، نظيفة من العوارض، نظيفة من الأسحار، نظيفة من طاقة الحسد والبغض. عتبة نظيفة عندي أنا معناها عتبة ما فيهاش عوارض وعكوسات. نجم تكون عتبة مسخة وفيها الزبلة والحشيش والواحد وهي ما فيهاش عوارض وعكوسات. وفما عتبات نظيفة تلمع منظفة بالجفال والأمور وتسيق كل يوم، وهي معبية حسد وعوارض وعكوسات، فيها الصياح وفيها العياط وفيها الزقاء. صحيح الزقاء، إيه تتعلم. فاطمة بنت زهرة بيضاء مطلقة. فاطمة بنت زهرة، فاطمة بنت زهرة بيضاء مطلقة. قلبك تخمامك وباش ياتيك الله يا فاطمة بنت زهرة يا بيضاء يا مطلقة. فاطمة بنت زهرة بيضاء مطلقة. قلبك على المرأة الكبيرة اللي أنت توقت عليها في الأوقات وموسوس عليها وتستنى فيها. المرأة الكبيرة هذه يكلم فيها القمحي بسبتك. عندك الأبيض اللي صار بينك وبينه قلق في التليفون يا بيضاء يا مطلقة بسبة قمحية. يعني عندك أبيض، شكيت فيه أنت اللي هو عنده قمحية، وعنده قمحية بالحق، ماكش شكانك في محله. وعندك القمحي اللي يكلم في المرأة الكبيرة بسبتك. القمحي هذا اللي استنى انت في المرأة الكبيرة اش باش تقلك، هو يكلم فيها بسبتك وانت تستنى فيها اش باش تقلك. والابيض اللي انت في التليفون خاصمته بسبة القمحية، اي عنده القمحية شاكك في محل. تخمامك على القمحي تخمم عليه بالحب وبالعشق وبالغرام، تخمامك على كسب كبير، تقول نعمل ونعمل ونسافر ونشري ونقد ونبني ونعمل بإذن الله. رد بالك يا فاطمة بنت زهرة، واقف على طابة المخزن بالغيار، واقف على طابة المخزن بالغيار. عندك وقفة على ورق نفقة، على حكاية، موضوع في جديدة، في جديد، تذكر كلامي. عندك وقفة على طابة المخزن بالغيار. تخمامك على القمح اللي بينك وبينه عشق وغرام ومحبة، ما ممكن هو باش يعمل لك تجيك مشكلة من سبته. عندك قش جديد، قش هذيا عاد قش مرزم في شهر 5 والفلوس ما شاء الله تبارك الرحمن. راهو قش جديد مش معناه باش تجبد حوايج الصيف ولا لا لا لا. طاقة شهر 5 للناس الكل، العرب الكل. نقول العرب الكل، العرب الكل. أنا خاطر نمشي بالعرب، ما نمشيش بالقورة. للعرب الكل، يعني معظم العرب عندهم تغيير أثاث، أغلبية العرب عندهم تغيير قش وأثاث ودنيا. أغلبية العرب شارية بش جديد، مادام شارية بش جديد مادام فما فلوس. أغلبية العرب شارية حوايج جدد وعندها لوك جديد هكاكا معناها. للكل، المغرب العربي والشرق الأوسط نتكلم هكاك. انت زاده منهم، من العرب اللي نحكي عليهم الكل. عندك قش جديد ياتيك الله بكسب قليل، عندك الشمعة، عندك كتب مكتوب حلو برشا، الزهر كبير، عندك بنتك ما شاء الله، بنتك ولا ولدك شباب صغير ما شاء الله تبارك الرحمن، مازلت تجري له على اوراق الشباب الصغير هذا، عندك اوراق تجري عليه نتاع garde، نتاع مستوصف، نتاع carnet دواء، نتاع حاجه تاخذهم ان شاء الله بالزهر. عندك كتب مكتوب، ساعدك واقف، ساعدك ما شاء الله، ناشط في نشاط ساعدك ما شاء الله تبارك الرحمن. وعندك حاجة متاع الزيارة ولا المكثر شمعة. كي نشوف لك مرة أخرى نقول لك على لون الشمعة. كي نشوف لك مرة أخرى يا فاطمة بنت زهرة، طلع عاد في الكومنتاريات عاد يا فاطمة هكايا، نحل هكايا نلقى فاطمة بنت زهرة عملت لي 50 60 70 commentaire. أنا نتذكر وقتها باش نعاود نشوف لك مرة أخرى ونقول لك على لون الشمعة اللي يلزمك تطلعها. عندك حاجة توقت عليها في الأوقات والمكثر كلام. عندك حاجة يا فاطمة بنت زهرة، يا مطلقة يا بيضاء، توقت عليها في الكلام، توقت عليه في الأوقات كلام، تستنى وقتاش يوصلك رد ولا جواب ولا مرسال ولا حاجة هكاك. المكثر كلام معناها الحاجة اللي توقت عليها أنت في الأوقات. ما شاء الله ساعدك واقف العمل ما شاء الله. عندك آفاق جديدة، عندك آفاق جديدة، كسب رزق فلوس ما شاء الله. شهر 5 للعرب بالكل، شهر 5 للعرب بالكل، مال وأموال وأرزاق وأفراح ومسرات. جيبوا لي الفيديوهات اللي تقول عكس الكلام هذايا أنا نبززهم. شهر 5 كسب ورزق لنا احنا العرب بالكل، الغرب لا، للعرب بالكل، كل ما هو مسلم وكل ما هو عربي، سواء مسلم يهودي، مسلم يهودي، عربي يهودي، عربي العرب كل ما هو اللي يتكلم بالعربي وكاين عنده رزق وقش مرزم، واللي ناوي في مشروع راهو يخدم ما شاء الله. نحكي على العرب، الغرب لا، الغرب لا، الغرب عندهم طيحات ومدقدقين. احنا اللي باش نبدلوا الاثاث، احنا اللي باش نبدلوا الديار، باش نبدلوا الاثاث الجديد، احنا اللي باش نشريو الحوايج الجدد، احنا اللي الاسواق نتاعنا باش تخدم برشا، احنا اللي بوتيكاتنا باش تخدم برشا. شهر 5 احنا اللي السناطر باش تخدم برشا ما شاء الله. شهر 5 فما فلوس، فما فلوس للناس الكل. واللي كنتي يا فاطمة بنت زهرة يا بيضاء عندك فلوس ما شاء الله من عند الاسمر مربوع قد اللي بينك وبينه كلام بالحب وبالغرام. عملتي متلفتة عليه ما عينكش بيه، انت متلفتة عليه ما عينكش بيه، يعطيك فلوس عندك تكسب منه رزق منه. ايه علاش ليه؟ علاش ليه؟ رزق جاي من عند الله، من عنده هو الرزق من عند الله، هو ربي سخره كا. انت متلفتة عليه ما عينكش بيه. الاسمر مربوع القد هذا التعيس في الحب اللي كانت عنده القمحية خليته ومشيت للأبيض. زهرة بنت فاطمة عندك كسب عندك كسب كثير ما شاء الله، وعندك زهر كبير على نجوم الليل، وعندك عقد زواج جديد بإذن الله. سعدك واقف، سعدك قايم ما شاء الله. في العمل زاد عندك خدمة حلوة مزيانة، والمكثر مشروع ولا حكاية. طاقة شهر 5 مشروع، كل ما هو يتكلم عربي، مش بالضرورة مسلم ولا مسيحي، كل ما هو اللي يتكلم ينطق بالعربي، مش بالضرورة هو يتكلم عربي، مش بالضرورة ديانته شنو. عنده كسب وعنده مشاريع، سيارات، عقارات، أراضي، أموال، تفرهدات، شيخات، تغيير. احنا العرب باش نبدلوا الاثاث، احنا باش نغلفوا الصالات، باش نبدلوا الفريجيدير، باش نبدلوا الغاز. المغرب العربي للشرق الاوسط كل ما هو يتكلم بالعربي. طاقة شهر 5 الاسواق تخدم، الحوانت اللي ما عندها برشا ما حلتش باش تحل، اللي باش يشري حانوت، اللي باش يشري قهوة، اللي باش يشري أرض. الأغلبية، نحكي للأغلبية، اللي شهر 5 ما جاتوش فلوس متعوس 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 ما شاء الله. شهر 5 زوجك اللي كنت ماخذته قمحي وطويل، مازال على كلام مع أمك، مازال يتكلم مع أمك بالزهر، يحب يرجع، يصد ويرد على الرجوع، فهمت؟ مازال يحكي مع أمك وبالزهر وبالمحبة وبالعشق وبالغرام. نادم اللي طلق، نادم اللي طلق، يتكلم عليك برشا كلام طيب يا فاطمة بنت زهرة، يتكلم عليك برشا خير. طليقك عملت معاه الباهي، قال راهي عملت معايا الباهي وتحملتني وصبرت معايا، أما أنا ما نصلحش. مغير على صغيرة، يخمم على صغيرة، ولا صاحب مسؤولية، ولا عنده مسؤولية، ولا حاسب المسؤولية أكثر. بعدك عليه والطليق هذايا عمل له كل عملية نضج كبيرة من ناحيتك ومن ناحية الشباب الصغير اللي بيناتكم، يتكلم عليك برشا زهر. طليقك انت عندك فرحة كبيرة، باش جديد، فريجيدير جديدة، غاز، فريجيدير، تلفزة، زرابي، ستاير. باش نشيخو باش نشيخو باش نشيخو بالاثاث وبالتحف الجديدة وبالفناجل الجديدة والماعون. احنا اللي باش نبدلوا الاثاث تو، احنا باش نبدلوا الاثاث. الغرب مش كل عام يبدلوا اثاث الدار كل، مش كل. احنا هكاك الشهر هذا شهر 5 اغلبية العرب يبدلوا اثاث الدار كل. ما شاء الله تبارك الرحمن على طاقة شهر 5، كسب رزق فلوس للناس كل، للعرب الكل، الى كل ما هو من هو يتكلم عربي. يعني يتكلم عربي كيفي انا، مش عربي مكسر ولا متعلم جديد، الى كل ما هو لسانه ينطق اللغة العربية كيفي انا، كي تونسية انا نتكلم بالعربي، كي المغربية، كي الليبية، كي الجزيريه، كي العراقية، كيف المصرية، هكاك تتكلم عربي نفهموا بعضنا. اما اللي يتكلم عربي مكسر خاطينا ذاك. اللي متعلم العربي جديد لا، اللي هو من اللي تولد من كرش امه يتكلم بالعربي عنده اثاث جديد وعنده رزق وعنده مشروع وعنده قهوة وعنده شركة، واللي عنده بوتيك واللي عنده دجاج واللي عنده جزار واللي عنده قهوة واللي عنده حال pépinière، والمشاريع والسناطر باش تخدم، الخياطات باش تخدم تخيط ملابس وكساوي ما شاء الله. وليك انت زاده يا فاطمة بنت زهره يا بيضاء، عندك زواج ما بانيش من شكون، خاطر عندك برشا خلطين عليا. عندك فرحة كبيرة في العتبة، سعدك قايم في العمل بإذن الله. إن شاء الله مشروع إن شاء الله، خاطر عندك possibilité نتاع مشروع، عندك possibilité نتاع مشروع يا فاطمة بن زهر، عندك possibilité باش تفتح مشروع. علاقاتك نظيفة عجبتني ما شاء الله، علاقاتك محدودة ونظيفة، تعرف تفرز الباهي من الخايب، رزينة في مخك ما شاء الله تبارك الرحمن. ذكرني باش نعاود لك، باش نقول لك على لون الشمعة بإذن الله.